السلام عليكم البنات، السلام عليكم. كي دايرين؟ لاباس؟ ان شاء الله تكونوا بخير، ان شاء الله تكونوا لاباس. في هذا الفيديو البنات نتمنى تكونوا كلكم بخير. قبل ما نبدا الفيديو هيكون في استعدادات للسفر، غنبارطاجي معكم الحويجات تاع اللي هنجمع الباليزه تاع ريان. هنبدا بالباليزه الاولى تاع ريان، هنوريكم واش تكون فيها. بالنسبه لي الباليزه تاع ريان هي المهمه، تكون فيها شحال من حاجه. نتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وبقوا معايا البنات. اول حاجه ملي تنبدا نجمع في الباليزه تاع ريانو تنجمع ليه الدواء. اش درت ليه تيروفين تاع لا دياغي، درت ليه نوروفين تاع الوليدات تاع الحال سخون، هي هذيك في بيزو، هي هذيك. درت ليه دافالغون، غنوريكم لا تروس. درت ليه دافالغون ودرت ليه هذا ميزان الحراره، ميزان الحراره فوالا، ها هو تاع سميتو فرونتال تاع الراس، هي هذيك. هذا هو لا تروس تاع سميتو لا تروس تاع السفر تاعو. ودرت لي اغنيكا جيل، اغنيكا جيل ها هي، واغنيكا سميتو بيلول، يعني تحطها في فمو هذيك وتدوب بوحدها. البنات هنوجد الصاك تاع ريان تاع الحمام في دي بتيت شانتيون وهذاك الشيء، هي هذيك. غندير ليه ان غون البنات، غنخشي ليه ان غون. عنده دائما شيتا سميتو تاع السنان جوتابل، هي كنخليها ليه سميتو اون سي جامي مع ان بوتي دونتيفريس لداخل، ان بيبي دونتيفريس، هي هذيك. خديت ليها لالا دونتيفريس سميتو دونتيفريس، وخديت ليه هاد الشيته تاع السنان. فين هي ربي السداده تاعها هي طاحت. شيته تاع السنان جوت سميتو من الفارماسيان، حيت هذه اللي عنده هنايا في الدار الكتريك وما بغيتوش يخدم بها في الصفيره. فوالا ها هي. غنخشي ليه الدونتيفريس، هي هذيك. خديت ليه يدي معاه هاد المره، هذا خاصني نسدو. ديت معاه لارب فيرت، لارب فيرت كور اي شوفو، لكل شيء، اللحم والوجه والشعر كل شيء. اش ندير ليه البنات؟ نسدو لانني هذا شاكه فيه قد يتحل في التحت يخسر ليا الحوايج. تنشدو فوالا، اي حاجه تنشك فيها تنسدها وتندخلها ليه في سميتو في لاكروس. درت ليه مشطه زريقه. خديت ليها البنات هادو تاع الشمس صغيورين، قد يخرج بهم نتحركوا بهم خفاف، هي هذيك. او كاينين هادو لي كبار عديتو على نيفيا فيهم 50، اي حاجه تنشريها ليه تنشري ليه 50، انا تناخذ ليا 30. فوالا هادشي بالنسبه ريان. لا تروسو ها هو واجد، هنسدو. تنبدا دائما بالحويجه تاع ريان باش نكون مهنيه. فوالا ها هو لا تروس مجموع مزيان. وهنا البنات في هذا لا تروس جمعت البنات لي دافالغون، لي دوليبران، الدواء اللي قد يخصني تما، ها هما جمعت هنايا. وهنزيد بيافين بالنسبه لي مهمه على قبليت مع الشمس. الوليدات الصغار اللي تعرضوا للشمس ولا شي حاجه تديري بيافين دقه باطله، تري افيكاس في السفر، سورتو بلاصه اللي تبغي تمشي لها تكون فيها الحال سخون. ها هي. وهندي ليها البنات هاد ماغي روز الريان، سورتو ماغي روز البنات تلقايها في البارافارماسي ولا تلقايها في السوبر مارشي، في واحد لو غيون تاع لي زانسيكت، وهاد الشيء تاع اونتي موستيك. هادي اونتي موستيك وزويل اسونسييل ما تضرش وريحتها زوينه وسيرتيفي بيو، حتى هي فيها دي كومبوزون زوينين بالنسبه للوليدات وبالنسبه للناس الكبار. ها هي ديجا كنت خدامه بيها، ديجا كنت شريتها، ريحتها زوينه البنات، اما ماشي فيها ريحه خانزه ولا شي حاجه. فوالا هذا بالنسبه البنات لاتروس اللي فيه اهم حاجه الدواء.
وهنايا كاينين البنات كما تشوفوا راه تيوريكم ريان. فوالا اون غام. انا نهبط لكم الكاميرا. اتون ريان جو في ديسوندر لا كام s'il te plaît chérie. Je vais essayer de zoomer sur la cam, sur les produits. Pousse-toi chérie. فوالا البنات هما هاد لا غام ها هي نديها معايا تاع نيفيا. فوالا فيها اون كريم سميتو شنو هو هذا ميسيلير هي هذيك. وفيها سميتو فيها كريم فيها شامبوان فيها جيل دوش فيها جيل دوش فيها شامبوان ابري شامبوان وفيها تا دو دوران. فوالا هيا بوسوا شيري ريان. وانا ديت معايا دونتيفريس تاع مارك كارفور عادي. وخديت معايا هذه اكوا فريش هي هذيك. وهدي معايا البنات ليا هاد لو بارفان تاع زارا تناخدو مره. هاد المره خديت هذا 12 اورو. غلا على مسكين دوزي به صيف مخير تيزوز في الطياره يعني واخا تيكون الفوق ولا يكون تحت ماشي مشكل. يعني اي حاجه تدخل الفوق في الباليزه الفوق في ماشي في السوت الفوق راه 50 مليلتر تدوز. فوالا تناخدو اكسبري بور لو فواياج. يا هاديك وراكم ريان وراكم سميتو جيل نيطوايون بور لي مين. انا ما تنديش ولكن هو تيبغي بحال هكا تيقول لك ديه ليا هذا سي براتيك. وديت معايا دي بونسمون يونيفرسيل لان هلبس شي صنداله بحال هكا باقا جديده وما عمرني ما لبستها تنخاف تضرني في رجليا وتنديهم معايا. فوالا اون سي جامي سي براتيك. ما عرفتهمش هادو تاع الماء ولا ماشي تاع الماء. ماشي تاع الماء يعني يسردو ما يبقاوش سميتو ما يبقاوش لاصقين. فوالا وخديت كيما القاعده ندي معايا. مشيت على الطبيب دات دالي اون اوردونونس من غير هذاك دوري براندا بحال هكا هذاك الشيء اللي ندي معايا. خديت هذه تاع الظهر لان ظهري تيضرني مره ما هديش معايا الصمته ندي معايا هذه باش نكون هانيه. فوالا البنات هنايا تنبدا نعزل التيشيرتات اللي هندير ريان والشورطات والسراول تاع الجين. انا عزل لي جوج سراول تاع الجين برك عليه هنايا تيختار معايا. تنقول لي هاد التيشيرتات راه قربوا يصغاروا يكونوا عاد دوز بهم غير الصيف ومن بعد يتقدوا يجوك كبار وليدي. هي هذيك تنشاور انا وياه بيان سور جو لو في بارتيسيبي. دابا هو كاين هاد العشيه في الدار. هي هذيك خاصو يدوز معايا وقيت وتنشاور انا وياه ومجمعين ومقرقبين الناب وتنقول ليه وليدي هادي سميتو تنقول ليه تخدم بالبياض ولا تبغي لو غري. ولا تنخليه يشارك معايا. عزل التيشيرتات عزل الشورطات عزل السليبات عزل السراول تاع الجين. المهم بيان سور اي حاجه بالنسبه ليا تيخدم بها ما خاصنيش ننسى. حاولت اني نهز ليه شي 7 ولا 8 تيشيرتات وفي الاخر تناوى معايا الحال وصدقت هاز لي 12 تيشيرت وشويه تاع شورطات وكل من حاجه شي شويه. فوالا او ميم طون تنفيريفي اشاك فوا على حسب لا نصدق ناسي شي حاجه. هذيك الباليزه راه هي الكبيره راه هبط سميتو فيها 20 كيلو. هزيت ليه جوج جاكيطات ماشي جاكيطات يا ربي تريكوات سخان. فوالا وفي الاخر زدتو هذاك الشورط الابيض حيت قال لي بغيتو ماما حيت قربي صغار بغا يبروفيتي فيه. فوالا المهم او ميم طون وتيبان ليا بحال اللي هزيت ليه بزاف وفي نفس الوقت تنقول راه ما هزيتش ليه بزاف. تنخاف ولا يخصو شي حاجه ونصدق سميتو نصدق نادمه. المهم تنحاول ناخذ ليه الماكسيموم وواحد السروال تاع السيرفيت. فوالا الماكسيموم. كملت تقريبا الباليزه البنات تاع ريان اللي فيها لي برودوي وفيها الدواء وفيها كلشي. هذه تتكون تحت في الطياره. هزيت سميتو هادوك الكاسكيطه تاعو ديت ليه سميتو ديت ليه هاد لاتروسه هو تنكون هزاه معايا دائما.
ديت لي جاكيطه سخونه جوج سي با جاكيطه غير دي سميتو سويت سخان هي هذيك. ما نسيتش ليه بيان سور لي مايو دو بان ها هما ديت لي واحد 3 لي مايو دو بان مع نضادر تاع سميتو اللي من تيبغي يعوم هي هذيك. بالنسبه لي اهم حاجه هي انني ما ننساش ليه لي كروكس. ديت لي كروكس جداد وديت ليه هادو القدام وديت لي وحدين جداد ها هما خشيتهم هنايا اللي قديت نجبدهم نوريه لكم خديتهم ليه مهمين. وبيجامات بيان سور. المهم البنات خديت لي اي حاجه اللي قد يحتاجها في هذه الوقيته تاع العطله. كما تنقولوا راه البنات تقريبا كل شيء تنسمح بعد نوبه فراسي وتنهز ليه هو الحوايج بزايدين وداك الشيء. ديت لي هادو البنات لي كروكس هما كنت شريتهم ليه لان عزيزين عليه هو سميتو عزيزين عليه يلبس هادو. خديتهم لي هذيك كنت خديتهم لي ب 15 يورو من لي ال فيتمون هذيك صابغي. او بيان سور سبادريه لا يكون غادي بها. المهم حاولت انني نعزل ان شاء الله ما سميتو ما ننسى حتى شي حاجه. وبيان سور دابا غنهز الساكادو تاعو واحد الساكادو هذا فوالا ولا هذا الكري غنهز هاد الساكادو البنات الكري اللي عندو هنايا فوالا. عندي معايا ساكادو ضروري بالنسبه لي تيبغي يمشي لابلاج ولا شي حاجه تيخشي حويجاتو. المهم انا كملت تقريبا مع هاد الباليزه غنسدها وهنا اتاكي الباليزه الاخرى نعمرها وندير فيها حوايجي. البنات بديت نوجد انا باليزتي هاد الباليزه هطلع في الطياره الفوق. عندي الحق في 10 كيلو. هذيك الباليزه الكبيره اللي وريتها لكم تاع ريان فيها 20 كيلو. المهم عندي معايا البنات هاد الشي خفيف لا ترو ساعي تاع المكياج ما يكون حتى شي حاجه ثقيله لان الصيف ما تندير شي مكياج كتير. عندي معايا هاد اون كريم فوالا اون كريم هيدراتونت تاع سميتها تاع والده هي هذيك. وهاد لي كريم تاع النوي hydratante تاع وليده. سو سون دي برودوي بيو سيرتيفيي. وغندير هاد البيبي كريم تنتي تاع وليده فوالا عندي هاد لا غام هي هذيك. عندي ماسكارا وندي كورا و سميتو انتي سيرن. المهم هذاك الشيء خفيف البنات. عندي معايا بيان سور ان برايمر وعندي معايا الباندات لان الاغلبيه الاحيان هنجمع شعري في الصفر قبل يتكرفصني فوالا. اغلبيه الحوايج ديت معايا كسيوات البنات. هنايا حطيت شي صنادل غنعزل منهم جوج. عندي منهم جوج صنيدلات الله يجعل البركه. نحاول نختار بالخف ما تنبقاش جالسه نبدا ندور في عينيا. من نكون غادي في الطياره هلبس روال تاع الجين ولبس قويميجه ولبس بادريه سامبل افيكاس براتيك لاننا هنوصل ان شاء الله مع 12 ونص تاع الليل. ويا هذيك نفس القضيه راهي انت هو يلبس سريويل ولا شورت على قبلت لي كان الحال سخون ولا الحال بارد. يا هذيك تيشيرت وسويت وسميتو هذاك الشيء خفيف ظريف. نتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم عطاكم فكره. هاد الصنادل كلهم الصنادل اللي هنختار ندي معايا غنديرهم بيان سور غنأومباليهم ونقادهم وهنحطهم. باقي لي هاد الباليزه حتى هي خصني نعمرها البنات لان راهي انت عندو الحق في باليزه الفوق. عندنا جوج باليزات الفوق وهذيك الباليزه التحتانيه فوالا. انا ما ديتش معايا بزاف صراحه البنات ما ديتش معايا شي حاجه بزاف لان ما تنبغيش نكثر على راساتي فوالا. نتمنى ان الفيديو يعجبكم. خليت لكم الصحه والراحه والعافيه ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو القادم ان شاء الله.